دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. نتوما كتشاهدوا هذا لا فيديو، مرحبا بكم معايا اليوم في شهيوات ام سلوى. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الغداء بسيط ان شاء الله. اذا نبداو على بركه الله. هنا كيف كتلاحظوا عندي الحوت اللي متنوع، هنايا راه غسلته نقيته مزيان، عصرت عليه الحامض مزيان ودرت ليه الملحه البزار وشويه سكنجبير وشويه الحرقوم. هادشي اللي كندير فيه صافي. عندي هنايا واحد الحوته اللي فرقتها، ها هي حتى هي غادي نقليها. هاد الحوت غادي نقليه ان شاء الله. هنا عندي البطاطا، ها هي اللي غسلتها مزيان من النشا اللي فيها، من داك الدقيق اللي تيكون فيها، قطعتها وغسلتها مزيان بشويه الملحه ودرت ليها الملحه والخل وخليتها فيه واحد شويه وسقطرتها. هنا عندي الفلفله اللي قطعتها هذا الشكل هذا، حتى هي غادي نقليها اليوم ان شاء الله. غادي نقلي كلشي هادو. عندي هنا الزيت، هي كتسخن، غادي نطيب فيها البطاطا. عندي هنا اللوبيا الخضراء، ها هي كتسلق، غادي نشوفوا شنو غادي نديروا ليها. عندي هنا الخيزو اللي رديته يتسلق واحد شويه، عاد ضفت عليه هذه الجلبانه، عفوا ضفت عليه الجلبانه حتى هي كندير غير شويه د الملحه صافي. عندي هنا واحد لاصوص، ها هي راه غادي نقول لكم شنو دايره فيها، اللي غادي ندوز فيها هاد اللوبيا وهاد الخيزو مع الجلبانه. اذا نبداو ان شاء الله نقليو البطاطا. الا درنا ليها الملحه يعني والخل في الاول كتجي زوينه. غادي نخلي هاد البطاطا طيب وغادي نمشي نوجد الدقيق فاش غادي نقليو الحوت ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما الاخوات، ها هي البطاطا راه طابت، ها هي كتجي زوينه بالخل، ما كيخليهاش تعجن، ها هي جات زوينه بزاف. هنا غادي نمشي كيف قلت لكم لهاد لاصوص الحوت، غادي نخليه هو الاخر باش يبقى ليا سخون. هاد لاصوص اللي درت فيها نتوما انا خديت، ممكن تحكوا غير مطيشه، انا كاينه عندي وفي يعني في المجمد اللي سلقتها وطحنتها وصفيتها ودرتها في المجمد، هي هزيت منها درت هنايا واحد تقريبا واحد مطيشه محكوكه اولا جوج. درت الربيع والمعدنوس، درت الثومه محكوكه والثومه بودره، الملح البزار الحرقوم والتحميره وواحد المعلقه صغيره ديال هاد المطيشه يعني ديال الحك، ها هي غادي وشويه زيت الزيتون. غادي نشحر هاد لاصوص، غادي نشحرها، غادي نزبنها شويه، غادي ندورو في هاد اللوبيا الخضراء اللي غادي ندير فيها واحد العصره ديال الحامض. بهذه الطريقه هذه غادي ندير فيها واحد العصره ديال الحامض هاد اللوبيا هكا. حيد هاد العلفه هادي يلا، وغادي نزيدها هاد الفلفله الحاره اللي قطعت، وباقي لاصوص غادي ندورها في هاد الخيزو فاش يطيب هو واللوبيا، عفوا الجلبانه. كيف قلت لكم غادي ندورها في هاد يعني في هاد الخيزو هاد الجلبانه فاش تكمل السليق، باقي خاصها واحد شويه الطياب. نتمنى تكونوا فهمتوني. غادي نفرق هذه على جوج، غادي ندير شويه في هاد اللوبيا وشويه غادي نديرو لهاد الخيزو والجلبانه. نتمنى تكون الفكره واضحه. غادي نقلي هاد الفلفله اللي قطعت، غادي نقليها ونرجع معكم باش نقليو الحوت ان شاء الله. هنا ان شاء الله غادي ندوزو باش نقليو الحوت. هنا كيف قلت لكم درت الدقيق الفينو مع شويه ديال الفورس ودرت فيه شويه ديال المليحه، شويه ديال البزار، شويه ديال الحرقوم، شويه ديال التحميره والعطريه ديال الحوت. اللي ما عندهاش العطريه ديال الحوت تضيف الكمون وزريعه القزبر المطحون. غادي ندور هاد غادي ندور هاد الحوت في هاد الدقيق،
هكا كامل، وغادي نديرو يتقلى بهاد الطريقه هادي. كيجي حتى اللون تاعو تيجي زوين الا درناه في الدقيق. الا ما كانش هذيك كيف قلت لكم العطريه ديال الحوت، ديروا غير زريعه القزبور زيدوها هي والكمون. غادي ندير الحوت عندي هنايا يتقلى. هنا هذيك الحوته اللي قطعت ها هي، عجبتني ندير هكا نقطعها ونقليها. غادي نمشي على نفس الطريقه حتى نكمل كامله الحوت اللي عندي، باش ما نطولش عليكم الفيديو. كمل الحوت، وهاد الحوته هادي اللي قطعت هنايا نمشي بنفس الطريقه نقليه ونرجع معكم باش نديروا العصير ديال الخيار والحامض والتفاحه. بغيت باش ما نطولش عليكم الفيديو حتى يتقلى الحوت ونمشيو ان شاء الله نديروا العصير هو اللي بقى لينا، وندوزو ان شاء الله لطبق التقديم. اخوات كيف قلت لكم غادي ندوزو ان شاء الله للعصير اللي انا درت فيه عصير الليمون مع عصير حامضه تفاحه ها هي مع النعناع. كيجي منعش هذا العصير، ومع 2 معالق كبار ديال السكر. يعني السكر ما كنهضروش عليه، على حساب الحلاوه ما بغيتوش ما ديروش. انا غادي نطحن هذا العصير. الا جا ثقيل راه غادي نزيدوا الماء البارد. حاولوا الا جاكم ثقيل زيدوا الماء يكون بارد، يعني جبدوه من المجمد. يعني الا كان ثقيل بغيتو كذلك تصفوه بعد ما طحنوه صفيوه. انا ما غاديش نصفيه، غادي غير نطحنو مزيان. جاني ثقيل راه غادي نزيد ليه الماء يكون بارد مزيان. ما جاش ثقيل غادي نخليه كيف ما هو. كنتمنى ديروا هذا العصير، راه شي حاجه منعش وزوين بزاف في هذا الصيف هذا. ها هو الاخوات، هانتوما كيف كتلاحظوا هو الطبق النهائي. كنتمنى تقبلوا عليا وتقبلوا على هذا الغداء البسيط اللي شاركت معكم اليوم. هنايا الفلفله اللي قليت انا درت ليها شويه د الكمون، شويه د الملحه، شويه د الابزار، وشويه د يعني الربيع اللي فيه القزبر والمعدنوس. هنا هانتوما كتشوفوا كيفاش جا معنا الخيزو والجلبانه اللي درناهم في ديك لاصوص. كذلك اللوبيا الخضراء ها هي اللي درنا فيها الفلفله الحاره وعصرنا عليها شويه د الحامض. العصير اللي درت معكم راه كيجي زوين ومنعش صيفي بزاف. البطاطا كذلك هي كيفاش جات. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم تعجبكم هذه الشهيوه البسيطه اللي درناها اليوم في شهيوه ام سلوى. وكنتمنى انكم تدعموني وتدعموا القناه ديالي، ولكم جزيل الشكر، والى فيديو جديد ان شاء الله.